صباح الخير عليكم. كي صبحتوا دايرين؟ صافا ان جور دو سمان ديبي دو سمان لا كورس. والله العظيم من الصباح قلت لي نوض الصباح نفيلمي معاكم. جي في قدام لا نروح وجدت الكفته تاعي. جي في ما صوص وجدتها تاني بصوص بشاميل. وجدت هذا دوك قلعت له بابي دالومنيوم. وجدت شويه كبده راجل نقليها له وراها تبان ولا ما تبانش. فوالا جي بريباري دي زوبرجين. والله فوالا بون جو vous explique la recette سهله مهله سهله. بون الوغ لي زوبرجين غسلتهم الصباح وقطعتهم اون ترانش ياك اون ترانش طوال ياك. جو برون بلا تاع الفور ودرت فيه شويه زيت من تحت ودرت لي ترانش تاوعي تاع لي زوبرجين وقطعتهم هكا ترانش وزدت فوقهم زيت زيتون والملح ولي زيرب دو بروفونس ودرتهم في الفور باش ما نقليهمش ما يجوش غرا ما يجوش زعما مزيتين. بون جي في دو بلاطو. لا جو بريباري قدامكم لو غراتان دوبرجين ساهل ماهل وبنين او ميم طون. جو في نعاود نرد الفور تاعي يشعل باسكو الصباح شعل كاع وطفى طفى. كملت بيه وقدامنا نخرج ندير 200 باش في ساعه طيب. والله لا جيري قولي انت شتا صباح لله. لا دروك ولادي مشاو يقروا واليوم ما راني كون ما نخدمش. دونك سيتي نو جو في دابور اتوندي كان راني نتلف. هادي درت فيها الفرماج. الوغ سي ان صوص بيشاميل ساهله غير درت زيت زيتون والثوم واشالوط قليتهم مليح في الزيت زيتون داكوغ. ابري زدت قد 3 غروند كويير دو فارين وحمصتهم في هذيك لا فارين حمصتها في هذاك زيت زيتون وكاع. من بعد زدت الحليب بشويه بشويه وبالفوي قعدت نخلط باش ما ديريش لي غريمو. كملت ابري زدت شويه ايرب دو بروفونس فيها والملح وشويه حرور. وكي شفتها كوماسات تعقد زدت شويه كريم فريش. فوالا شويه كريم فريش. وكي طابت زدت كي يقولوا له هذا فرomاج غابي. عندي فرomاج موتزاريلا كان عندي. بون فوالا جو في كوم سا ومازال الحال جو با. ايوا نكوماسي نحط فوالا ها خاصني نشري ان بي فوالا كوم سا وندير اختكم الطابليه راها توجور متفاهمه مع الطابليه. ندير ها كفته شغلها تبان مليحه. درت فيها الكفته تاني غير قليتها. درت زيت زيتون ودرت البصله ودرت الثوم وكثرت البصله ولي شالوت ومن بعد زدت الكفته وقليتها مليح. ومن بعد زدت جي غابي في الكفته جي غابي كيقولوا له جي غابي ان كاروت. تقدي ما ديريش تقدي ديري ان كاروت تقدي ديري ان كورجيت غابي تقدي. انا زدت ان كاروت حلوه غابيه باش ما تجيش باش في تكون طايه زعما في تكون رقيقه. لو فرomاج غابي هكا. عندي هذا تاع عندي تاع موتزاريلا عندي الاخر غريير مي كي جبت هذايا غير كيف كيما هاك. ايوا وانا راني ماشيه ويتبر هادي الجري. قولوا عينك تصوروا عينك تروحي تجمعي تشربي قهوه عينك. راكم ما نديرش كيما هكا تاني نقعد غير اليوم غدوه. وهذه لا مامون اليوم ما تخدمش باسكو هي استيتيسيان. اليوم ما تخدمش لاندي مبلعين. راني درت فيه مام راس كرافس الكفته.
عجينة الخبز اللي نوض بكري عجينة الخبز وخياتي حاسبين الزعاقة راه عندنا هنا ولا كل صحاب فرنسا اللي بغا كاسي والله والو اللي نجرو برا ونجرو لداخل. ايا روحي انتي واه مادام فيه الفرماج مادام يجي شبيه الفرماج زين. والولادي انا ولادي الدنجال مقلي ولا دنجال مرقه يا اختي ياكلوا المرقه وما ياكلوليش الدنجال. فوالا ها يجي هكا كبير درت 200 دوغري اير بولسي بور كي جوست كي غريي تما راه كلشي راه طايب يفا غريي. اييه الخبز عشان تاع الصباح قدام لا نخرج كي جيت ها هو نتفق في خاطره وانا قديت صالحه. ها اييه دوك نغسل مي بلاطو لا صوص طوماط جو برون لي طوماط في القواطه هذيك بالطوماط بولي فوالا. ولا لا كانت عندي طوماطيس بزاف في الدار طايبه بزاف جو في باغي مي لا ما كانت عندي طوماطيس طايبه بزاف دونك جي بري دو بوقالي تاع طوماط بولي هذيك اللي تنباع في ليدل ولا كارفور ولا بارتو وقدبت مقله درت زيت زيتون ودرت الثوم ودرت لي شالوت وقليتهم مليح ومن بعد قولي لي شوفي الهي واه الهي ماشي الهي باسكو انا نبغي نشوف في روحي بون قليتهم مليح بي ابري كاسكو جي في زدت هذوك لي طوماط من الفوق وزدت مغرف صغيره كويره كافي طوماط كونسونطري وزدت شويه هريسه وخلط خلط خلط وزدت شويه ماء شويه سكر اوكي وخلط مليح وشربت هذيك الزيت. انا نهضر نشوف برا خلط الزيت خلط هكا هذوك الزيت زيتون باسكو انا طايبه زيت زيتون زيت زيتون ما يخطينيش وهذا نشريه من ليدل الي با فور الي بيان. خلط مليح كي هكا تجمرت شويه ايا بالبغا جو ميكس تحقيها الكلش تحقيها باش ديري فيها لي بيتزا ديري بها لي توست ديري بها بان دمي هكا دون الفور وديري فوقه تنديرها معاكم سهله هذه. ندير لا جامد في الاول نديرها لاصوص طوماط هذه اللي خدمتها. نجيب فرماج غابي حسب بقالي دون لو سالادي ونجيب شويه فرماج غابي هكا تجي كيما هاك لي زارب دو بروفونس. نزيد واحده اخرى دي دو طون وك خايتكم كيما اني قلت لكم راكم والفين ضروك معايا وكان حتى من بعد يبانوا لي زيدي سمعتوا الكفته ما بقات ليش درتها كاع في الكراطه ما فيها ما يخرج فوالا. فوالا باقي لي قد ما ندير 3 زوطخ اييه كور عطي العمر كور عطي لولادك ياكل. زيد مناش فرماج غابي زيد لا موزاريلا غابي مون غراتان راه قريبه يطيب شداه كم داك وجدت بكري انا غير جيت غير طيبت. ها شوفوا لي فيه ها جا شباب ندير الخبز يطيب ايوا ونعاود نطيب البيتزا. صافا جو سوي دون لي طون مازال ما يجو فوالا ها
هيا جاب لي عليه البارح 12 بيضه 2.50€. هيا نشري عليه بصح ما نديرش به نخليه غير باش ناكلو، ما نديرش به لي طاحت، غير من عزجت نجبد القابصه اللي شريتها البارح. درت لي زاب دو بروفونس ولا ما درتش نبغيهم نموت عليهم لي زاب دو بروفونس. ها كان زرت الصوالح سورتو في لي بيتزا وكاع يجو شابين. ها هما وفوق كي يطيبوا نوريهم لكم. فوالا ها الخبز طاب، ها هو الخبز طاب. هذا ما درت فيه فرينه من الفوق زدتو. هذا نتفحهم يطيبوا، هذا نطيبوها. نزيد هذا نديرو هنا باش يطيبوا. Je laisse fourmille, je laisse voir quoique. ندير مود بيتزا، بوزيسيون بيتزا. فوالا هيا نخليهم يطيبوا. خبزي طاب، غراتان ها شوفوا الغراتان كي جا شباب، الغراتان جا شباب. فوالا مون اسيت. Voilà, parce que ولادي جاو راهم يفطروا donc j'ai pas pu présenter la table comme il faut, mais ça c'est mon assiette de gratin. وهذه لا بيتزا هذه اللي درتها معاكم، شي طايبه من الداخل اللي قطعت منها. بالجنجلان وكاع كران سيزون شابه. نوريكم الفول كيتفا. كنت غادي نخمر ساعه ما خمرش. فوالا سا سي سكالي اش من دخلت. فوالا نشرط كسوه. فوالا هنا رانا فوق في السطح. فوالا شي غران تيراس خيتي. هي البارح نعطيك كاع حد عندكم مازالو هنايا لي بومبي. شوفوا منا ديبي لا لا راني فوق. هنا راني فوق. فوالا هادي ما تيراس لي نضل فيها، هادي ما تيراس لي نضل فيها، وهادي سيل كي اون با، وهذا سي مون تيران. مون تيران يبا جوسكا وين تكمل لاغب يكمل مون تيران. هذا جارنا وهذا جارنا، هذه جارتنا وهذه جارنا. حنا رانا هنا 5 1 2 3 5 بلس لي مليها 2 حاسبينهم معانا في اللوتيسم. شوف انا وراني عاليه يا اختي مش عارفه مالهم ساكين هادوك هكات. فوالا ولا ما تيغاس ملنا وتشوفي الطريق. وهذاك الدرج اللي هودتكم معاه الي لابا لي زيسكالي اللي هودتكم معاهم ديك النهار. راه واحد مهود دوك تشوفوا واحد راه مهود. فوالا يا مسيو كي ديسون جو باسي فو فوايي. فوالا هي هذا الدرج انايا داك النهار فت منه. فوالا غسلت كسوتي نشرتها غير هنايا، درتها غير هنايا تيبس. شفت شويه الريحه جي كالي بهاد البنك اللي عندي هنايا. ما بغيناش اون بو با كارلي اي اون فو با كارلي دوك نديرو غاز ارتيفيسيال. مي لا تيراس هادي ايمونس عندنا ديري فيها عرس. نقدر هنا ندير عرس الوردي ما نمشي لا للصاله لا يحزنون هادو جوارينا. داك النهار يا بيان سونغلي قداه عندهم ياكل في التفاح. جلي فيلمي مي جلي فيلمي دغوا افيك مون بورطابل. جو فو لا مونطري قال لي ولدي تا فيلمي دغوا تبان لا فوتو صغيره. وهادو هنا كاع جوارينا. قولي انت كاع تي جوارينا. قال جوارينا واخا هي تي جوارينا. هي قولوا لي وين راهم جوارينا. ما كانش
هذاك المليو اللي وريتكم داره هذاك النهار الكبيره مليها الشابه، هذا التيران تاعه يهود تا لتحت، وهادو تانيك سي دو ريتريتي. شوفوا التيران تاعهم هذا كاع تاعهم. طون مي بور ني باسكو مي يبوف با كونسترير. ها بيدويا مازال محطوط. مون لي مويور اي تو جي تو هيير اون ا تو في لميت قبيله كيف طرنا لميت الجلاخ. فاش كومونس ا باليي بالمصلحه، مصلحه دي ايباس. غسلت هادو لي شيفون اللي مسحنا بهم البارح. هيا بصح غادي لي خياتي لو سيل كومون يلي، لا اله الا الله محمد رسول الله. عندكم السمش راه مسكينه ما تبانش كاع. عندكم السما كي راه تغب، ما كاش البرد، راه الحال دافي بصح السما عندكم كي راه. هيا on a tout nettoyé les barrières. Là c'est une grande terrasse qui fait 80 mètres carrés, elle est immense. Donc hier on s'est amusé. Moi je faisais l'intérieur, après là je l'ai déjà قال لي وخا بس كان عارفيه لي فيرتيج ما بقاتش je peux pas faire de l'extérieur. اي جا هو قاعد يتعلق الى تو في l'extérieur. Donc on a fait كاع هذا لو كوتي، on a fait كاع هذا لو كوتي qui est immense. regardez بقى لنا هذا لو كوتي. اي انايا قلت ماشي بزاف اليوم جو في لاطاكي. regardez comme il est sale. عندكم داك التراب، عندكم التراب تاع داك النهار، عند كارتي التراب تمام. راجلي جا قبيله من الخدمه قال لي tu vas faire quoi؟ قلت له غادي نكمل نفطرو جو في مي غاتو جاتك باقيليش بزاف. قال لي نو في با باسكو قال لك غادي يعاود لو فونت باغي يعاود يولي، باسكو عندكم منا السما راه شويه كلير منا، وحنايا كاع الريح وكاع يجي منا حنايا. غادي هنايا كي راه داير. قال لك اسيدي الله اعلم الله اعلم. قال لك السما راه ما، قال لك لو فونت صبر جاي غادي يعاود يولي كيما داك النهار. هيا قلت انا غايه انت انايا نشقي في عمري. هيا شفي با جو هادو هنا هنا تحت. شو نتخفى sur 3 نيفو. يعني قلتولي بالك تحسبوني ما لمست روحي، والله لا قدام نطلعكم. ها كلشي لميته وجدت البلا باش نحط فيه الكار. 5 يا الاتو راه قريب يطيب الاتو. عندكم الشي اللي عندكم قارع مي بتي كاطو يطيبوا. راجلي خدم الصباح هذاك مشى يرقد شويه وكل. انا صليت صلاتي كملت، طلعتكم معايا لا تيراس فوق وريتكم. تشوفوا الكاطو كيطيب. ابخي نطيب بسيسه، نطيب خليه يبرد ونطيب شويه لاتاي. نبغي لاتاي راه عندي النعناع، ولادي يشربوا حليب شوكولا شو بلا جو ولا يدبر الزرنا. ما شفري انتي انا وراجلي نشربوا لاتاي، هما ما يبغوش لاتاي. اي بي فوالا نقول لكم on va voir mon gâteau. ها هما مي مادلين دي في جاتني 18 حبه. 18 لي زانغريديون اللي عطيتهم لكم 150 غرام فارين، sucre 150 غرام، lait 150 غرام زيت، 7 غرام de levure chimique، 300 غرام de farine، 2 œufs plus une pincée de sel plus extrait de vanille. دير هذا حتى باش نشباب زعما كاين مخلين. هيا سي با لور دو غوتي، خليه يبرد من بعد نطيب لاتي. فوالا ولا هاجي شباب ريغاردي.
والله العظيم لا خفيف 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 كالريشه قاعد يدخل خفيف. Voilà, je vous dis تهلاو في رواحكم, prenez soin de vous et puis à la prochaine vidéo Inch'Allah, عن قريب إن شاء الله, hein, ne vous inquiétez pas, je ne vais pas vous oublier et je vous dis salam alaikum.